من بعد رجعنا لقينا فهمتني فيه بريسك 80% تحرق. الحمد لله على ما عطاه ربي وكاو. كيفاش نطيبوا بالطريقه التقليديه، الفرن التقليدي والحاجات هذا كله تحرق. عندنا الكوجينه هذايا كانت مخصصه للابتداش، كيف زادت حرقت الفريجيدير، لي زيكيبمون اللي كانت فيه الكل تحرقت. انا والعائله نتاعي نخدموا انا والمدام، وعندي معايا توا بريسك 22 عائله يخدموا معايا. هبطت علينا نحن يا ودي، وتم دوار اخر هاو غادي منا الهب الكل حطم الديار ما قعدش فيه. عليه حد لا قعدت له شجره لا قعدت له، والله العظيم غير 7 زيتونات لهنا لا قعدتني فيهم زيتون. هاو رستنا تو مات وشوف قداش لا ما لا حتى شيء.